منذ ولادته عام 1929 وحتى وفاته سنة 1999 ظل الملك الحسن الثاني شخصية محورية في تاريخ المغرب الحديث. حكم المملكة على مدى عقود، وكان شاهداً على تحولات سياسية واجتماعية كبيرة، من الاستقلال إلى تحديات الوحدة الترابية والتنمية الاقتصادية. قبل أن يتولى العرش، كان المغرب يمر بفترة حساسة مليئة بالتوترات السياسية والاحتلال الأجنبي، ومع ذلك استطاع الحسن الثاني أن يجد لنفسه مكانا محوريا بين إرث والده الملك محمد الخامس وطموحات شعبه نحو الاستقرار والحداثة. في هذا الفيديو سنغوص في شخصية الحسن الثاني من زاويتين متناقضتين. هل كان عبقريا سياسيا استطاع أن يحافظ على استقرار المغرب ويقوده نحو مسارات جديدة؟ أم كان قاسيا في تعامله مع معارضيه، مستخدما السلطة بشكل صارم أحيانا؟ سنتناول أبرز محطاته، قراراته، وأحداث عهده. نترك لك مساحة لتكوين رأيك الشخصي حول هذا الملك الذي لا يزال يثير الجدل حتى اليوم. نشأت شخصية الحسن الثاني داخل جدران القصر الملكي، حيث كانت طفولته محاطة بالامتيازات الملكية، لكنه أيضا شهد عن قرب المسؤوليات الكبيرة التي ترافق الحياة في السلطة. منذ صغره تعلم القيم الملكية والانضباط وأهمية القيادة، وهو ما شكل أساساً لشخصيته المستقبلية. تعليمه لم يقتصر على المواد الأكاديمية فحسب، بل شمل الاطلاع على الشؤون السياسية والدبلوماسية منذ سن مبكرة، مما أعطاه قدرة فريدة على فهم تعقيدات الحكم والإدارة. وقد كان والده الملك محمد الخامس أحد أبرز المؤثرين في تكوينه، حيث غرس فيه مبادئ الوطنية، الحرية، والدفاع عن استقلال المغرب، بالإضافة إلى رؤية استراتيجية لمستقبل المملكة. بهذه التجربة المبكرة بدأ الحسن الثاني يكون شخصيته المزدوجة، القادر على التخطيط السياسي العبقري، وفي الوقت نفسه مهيأ لاتخاذ قرارات صارمة عندما تتطلب الظروف ذلك. في عام 1961، بعد وفاة والده الملك محمد الخامس، تولى الحسن الثاني العرش في لحظة حرجة من تاريخ المغرب. كانت المملكة لا تزال تتعافى من آثار الاستعمار، وكان على عاهل جديد مواجهة تحديات داخلية وخارجية ضخمة، من تحركات المعارضة السياسية إلى ضغوط القوى الإقليمية والدولية. كان المغرب في مرحلة انتقالية حاسمة، يسعى لتحقيق استقلاله الكامل وتعزيز وحدته الوطنية، وفي نفس الوقت يحتاج إلى قيادة قوية لضمان استقرار الدولة ومؤسساتها. الحسن الثاني وجد نفسه أمام اختبار حقيقي. كيف يمكن لشاب في مقتبل العمر أن يوازن بين إرث الاستقلال وطموحات شعبه وضغوط السياسة العالمية؟ هذا الفصل يسلط الضوء على أولى خطواته على العرش، وكيف شكلت هذه التجارب المبكرة أساساً لشخصيته السياسية المعقدة التي تجمع بين عبقرية التخطيط والقسوة أحياناً في إدارة الحكم. تميز عهد الملك الحسن الثاني برؤية سياسية ودبلوماسية واضحة، انعكست على سياساته الداخلية والخارجية على حد سواء. داخلياً ركز على تعزيز استقرار المملكة وإرساء قواعد الحكم المركزي، بينما كان في الخارج يعمل على تعزيز مكانة المغرب دولياً وبناء تحالفات استراتيجية مع القوى الكبرى. أحد أبرز ملامح حكمه كان الدفاع عن وحدة المغرب الترابية، سواء على الصعيد الوطني أو في محافل العالم، حيث كان حريصاً على أن يبقى المغرب موحداً ومستقراً رغم التحديات الإقليمية. كما لعبت علاقاته الدولية دورا محوريا في حماية مصالح المملكة وفتح آفاق التعاون الاقتصادي والسياسي، ما جعله شخصية محورية على الصعيد الدبلوماسي. بهذه الرؤية المتوازنة بين الداخل والخارج، برز الحسن الثاني كملك يمتلك قدرة نادرة على المناورة السياسية، تجمع بين الحنكة الاستراتيجية والصرامة عند الحاجة. تميز عهد الملك الحسن الثاني بمجموعة من الإصلاحات الاقتصادية والاجتماعية التي هدفت إلى تحديث المغرب وتطوير بنيته التحتية. خلال حكمه أطلق مشاريع تنموية واسعة شملت الطرق والسدود والمدن الجديدة،
ومختلف مرافق الدولة، ما ساهم في تحسين حياة المواطنين وتعزيز الاقتصاد الوطني. كما ركز على تطوير التعليم والصحة بهدف تمكين الأجيال القادمة ومنحهم فرص أفضل للمعرفة والعيش الكريم. هذه السياسات لم تكن مجرد خطوات شكلية، بل أسهمت بشكل فعال في تسريع عملية التنمية وتحقيق الاستقرار الاجتماعي في المملكة. إنجازاته الاقتصادية والاجتماعية رغم التحديات أظهرت جانباً من رؤيته الاستراتيجية وعبقريته السياسية في إدارة الموارد الوطنية وتحويل المغرب إلى دولة حديثة نسبياً في المنطقة. كان الملك الحسن الثاني معروفاً بأسلوبه الحازم في اتخاذ القرار، ما جعل حكمه قوياً وفعالاً، لكنه أثار أيضاً جدلاً واسعاً حول حدوده مع المعارضة. خلال عهده لعب دوراً مهماً في الحفاظ على الاستقرار السياسي للمملكة، خصوصاً في مواجهة الاحتجاجات والتحركات المعارضة، حيث اعتمد على مزيج من الحزم والحوار للحفاظ على النظام. كما كانت السياسات الأمنية والاستخباراتية جزءاً لا يتجزأ من استراتيجيته في الحكم، إذ ساعدت هذه الأدوات في مراقبة الأوضاع الداخلية وتوجيهها بما يضمن استمرارية السلطة وتجنب الانفلات السياسي، ما أكسبه صورة الملك الصارم والحازم في آن واحد. بهذه الطريقة ظهرت شخصيته كقائد يجمع بين القدرة على التحكم والصرامة السياسية، ما جعله شخصية محورية في تاريخ المغرب الحديث. لا يمكن الحديث عن عهد الملك الحسن الثاني دون الإشارة إلى جانب القسوة والانتقادات التي واجهها خلال حكمه. أبرز هذه الأحداث كانت ما يعرف بسنوات الرصاص، وهي فترة اتسمت بالقمع السياسي والاعتقالات المكثفة للمعارضين. خلال هذه المرحلة تعرضت المعارضة السياسية للاضطهاد، وواجه العديد من المواطنين تحديات كبيرة بسبب نشاطهم السياسي أو آرائهم المخالفة للحكومة، مما أثار جدلاً داخلياً واسعاً حول حرية التعبير وحقوق الإنسان. على الصعيد الدولي، أثارت هذه السياسات ردود فعل وانتقادات من المجتمع الدولي، حيث تابعت العديد من الدول والمنظمات هذه الأحداث بقلق، ما وضع المغرب في مواجهة تحديات دبلوماسية وأخلاقية إلى جانب تحدياته الداخلية. بهذه الطريقة ظهر جانب الحسن الثاني الصارم والقاسي، والذي شكل جزءاً لا يتجزأ من تقييمه التاريخي، مقابل الجانب السياسي الذكي والعبقري الذي ساعد المملكة على الصمود والاستقرار. رغم الانتقادات والجدل، برز الملك الحسن الثاني كرمز للعبقرية السياسية بقدرة نادرة على الحفاظ على استقرار المغرب في أوقات مليئة بالتحديات. خلال حكمه نجح في إدارة الأزمات الداخلية والخارجية بمهارة، متجاوزاً صعوبات المعارضة والتوترات الإقليمية والتحولات العالمية. امتلك الحسن الثاني مهارات فائقة في التفاوض والمناورة السياسية، ما جعله يوازن بين مصالح المملكة ومتطلبات التحالفات الدولية، ويحول المواقف الصعبة إلى فرص للحفاظ على سيادة الدولة وتعزيز مكانتها. بهذا يظهر جانب الملك كقائد ذكي واستراتيجي، قادر على حماية وطنه وتحقيق أهدافه السياسية رغم الظروف المعقدة، مؤكداً أن حكمه كان مزيجاً من الصرامة والحكمة والقوة والحنكة. عند الحديث عن شخصية الملك الحسن الثاني، نجد أنفسنا أمام تقييم مزدوج يجمع بين الجانبين المتناقضين: القسوة والعبقرية السياسية. من زاوية القسوة، لا يمكن تجاهل سنوات الرصاص واضطهاد المعارضة السياسية وقراراته الصارمة التي أظهرت وجهاً حازماً وصارماً للحكم. لكن من زاوية العبقرية السياسية، يظهر الحسن الثاني كقائد استراتيجي نجح في الحفاظ على استقرار المغرب وإدارة الأزمات الداخلية والخارجية ببراعة، وبناء تحالفات دولية جعلت للمملكة مكانة قوية على الصعيد الإقليمي والدولي. عند جمع الحقائق من كلا الجانبين، يظهر الملك كشخصية مركبة قادرة على الصرامة حين تتطلب الظروف، وذكية في التخطيط السياسي والتفاوض الدبلوماسي، مما يجعل الحكم على إرثه التاريخي مسألة متوازنة بين الإنجاز والتحدي. مع نهاية رحلة تحليل عهد الملك الحسن الثاني، يمكننا تلخيص أبرز نقاط القوة والضعف في حكمه. من جهة، تبرز العبقرية السياسية، مهارات التفاوض، وحفاظه على استقرار المغرب. ومن جهة أخرى،
تظهر القسوة في التعامل مع المعارضة وفترة سنوات الرصاص التي أثارت جدلا واسعا. يبقى السؤال مفتوحا: هل كان الحسن الثاني عبقريا سياسيا استطاع أن يقود المغرب بحكمة وحنكة، أم كان قاسيا في إدارة حكمه؟ ندعوكم أنتم المشاهدين للتفكير في هذه الشخصية التاريخية المعقدة ومشاركة آرائكم وتجاربكم حول الإرث الذي تركه، لنبني معا صورة متوازنة عن ملك ظل في الذاكرة المغربية، رمزا للجدل والإنجاز في آن واحد.